السلام عليكم. كما وعدتكم حضرت لكم ملخص شامل لدرس الحرب الباردة. لكن قبل كل شيء يليق نعرفوا الخطوات الأساسية من هذا الدرس. كيف بدأت هذه الحرب، ومتى بدأت، وما مؤشراتها، وما معاييرها التي قامت بها على أساسها، وأهم من ذلك من هم أطراف هذه الحرب. إذن احنا حضرنا ملخص موجز، يعني كما كنت تشوفوا. عندنا أولا بروز الصراع، عندنا بروز الصراع وتشكل العالم، يعني الحرب الباردة. احنا درك السؤال الأول اللي طرحناه: كيف ومتى يعني كانت هذه الحرب؟ إذن نتوقف عند النقطة الأولى: أثناء الحربين العالميتين، يعني الأولى والثانية تحديدا، انطلاقا من سنة 1917 بظهور الإيديولوجية. يعني احنا كنا شرحنا في الدرس بالتحديد أنه سنة 1917 كان تاريخ نجاح الثورة البلشفية في روسيا، يعني القضاء على النظام القيصري، وتم إعلان عن نظام جديد وهو نظام البلاشفة الذي كان اسمه الديمقراطيات الشعبية السوفيتية الاشتراكية الشيوعية. إذا في هذه الفترة كانت الولايات المتحدة الأمريكية قد غلقت على نفسها، دارت غلق عزلة كاملة. لما أدركت بخروج هذا النظام كانت فرصة للولايات المتحدة باش تخرج هي تاني للعالم حتى تعلن نظامها الجديد وهو النظام الرأسمالي. الآن الإيديولوجية نلتمس هنا نظامين: نظام الشيوعي ونظام الاشتراكي. هذا اللي كان من بين الجذور أو الأولويات اللي أدت إلى بروز الحرب الباردة. ثم عندنا النقطة الثانية هو وزاد التوتر في العلاقات، يعني علاقات هذه العملاقان، من خلال مؤتمر بوتسدام ومؤتمر يالطا، يعني مؤتمرات اللي كانت بعد الحرب العالمية، أثناء وبعد الحرب العالمية الثانية، بالتحديد في سنة 1944، حيث ماذا تم فيه الاعتراف بكل من العملاقان على وجود إيديولوجية في أوروبا في حد ذاتها، بالأحرى في ألمانيا. ومن جهة أخرى اعتراف روزفلت رئيس الولايات المتحدة الأمريكية بوجود شيوعية اشتراكية للسوفيات، يعني اعتراف بالكيان الشيوعي السوفيتي في آسيا، يعني المنافس له إيديولوجيا اعتراف الولايات المتحدة الأمريكية بهذا الكيان. وعندنا أيضا انتهاء بتفعيل القنبلتين. انتهى هذا الوضع بتفعيل القنبلتين في هيروشيما وناكازاكي في سنة 1945، يعني كانت بالتحديد ما بين 2 إلى 3 أوت 1943 في اليابان، في جزيرتي هيروشيما وناكازاكي. الآن هذا التفعيل القنبلتين أحدث أنه في شيء تطور جديد في الأسلحة. عندنا أيضا في سؤال مهم جدا أيضا نطرحه التلميذ على نفسه ولا نطرحه على نفسنا: بين من ومن هذه الحرب؟ كما تلاحظون صنفنا العدوان اللي هما الولايات المتحدة الأمريكية التي كانت في غرب العالم بنظامها الرأسمالي، وعندنا الاتحاد السوفيتي اللي كان بالنظام الاشتراكي في غرب العالم. الآن حددنا أطراف الحرب، عرفنا متى وكيف، وعرفنا أيضا هذه العلاقة كيفاش كانت وكيفاش بدأت. الآن أنني حابة نصنف المؤشرات الحقيقية التي أعطت الإيديولوجية بين العملاقان. كما تلاحظون عندنا مؤشرات سياسية، وعندنا اقتصادية، وعندنا اجتماعية، وعندنا علمية تكنولوجية. فيما يخص النتائج السياسية كما تلاحظون عندنا نتائج الحرب. يعني ما هي مؤشرات نتائج الحرب؟ هي
إعلان عن عملاقان، تغيير خريطة العالم وبالخصوص السياسية الأوروبية خاصة. علاش أوروبية؟ ومن بعد نروحو نقولوا العالمية. أوروبية لأن ظهور الإيديولوجية في ألمانيا، بحيث ألمانيا انقسمت إلى جبهتين، جبهة شرقية شيوعية وجبهة غربية رأسمالية، هذه في أوروبا. أما في العالم كان ذلك من خلال ظهور العملاقان بأنظمة إيديولوجية، واحد في آسيا واحد في أمريكا، يعني واحد في الشرق واحد في الغرب. إذا عاودنا رجعنا انقسام ألمانيا إلى جبهتين، تغيير عفوا الزعامة، تغيير الزعامة إلى من الاستعمار التقليدي، من الزعامة من فرنسا وبريطانيا إلى العملاقان، يعني ظهور قوى جديدة، تأسيس هيئة الأمم المتحدة، بروز حركات تحرر، يعني حركات تحرر في العالم الثالث، وبالتالي جعلت فيه تطور في العلاقات. زيد عندنا شيء آخر مهم جدا في الجانب الاقتصادي. واش حدث؟ ما هي الأسس والمعايير اللي صنفت بروز الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي باش يعلن الحرب بيناتهم؟ يعني هادو زوج. عندنا خروج الولايات المتحدة الأمريكية كأكبر مستفيد من الحرب العالمية الثانية، وبالإضافة إلى انتشار الشيوعية في العالم. شوفوا، نرجعوا للأمريكان. الولايات المتحدة الأمريكية خرجت أكبر مستفيد لأنها كانت غلقة على روحها في الحرب العالمية الأولى، وتبنت نظام ما يسمى بنظام الانعزال الكلي، اللي هو شعار أمريكا للأمريكيين لمبدأ مونورو. في هذه الآونة بقيت مغلقة على نفسها في إطار أنها تطل على العالم أو مجريات العالم من نافذتها الخاصة حتى يكون لها دراية بذلك، لكن لا يعني أنها ما كانتش تتعامل اقتصاديا ولا تتعامل سياسيا، بحيث أنها خرجت أكبر مستفيد باحتياط للذهب والفحم الحجري والحديد، يعني للدول التي كانت متصارعة في الحرب. زيد على ذلك انتشار النظام الشيوعي في العالم، خاصة في أوروبا الشرقية. عندنا عدة دول تبنت النظام الشيوعي في أوروبا الشرقية. إذن بدأت يظهر لأمريكا أنه فيه نظام هذا جديد، بدأ يتوسع، بدأ يعطي يعني فعالية تاعو، مما زاد تخوفها. عندنا اتفاقية بروتون وودز اللي كانت في جويلية 1944، عفوا في جوان 1944. هذه الاتفاقية أعطت مفهوم الحقيقي لمعنى التعامل الاقتصادي، المفهوم التعامل الاقتصادي للولايات المتحدة الأمريكية، حيث أعلنت هذه الاتفاقية عن عملة الدولار الدولية في المعاملات التجارية. وأيضا حددت ما يسمى بالمنافسة في الأسواق، يعني ظهور أنظمة زوج بتصارعة، ظهور عملاقان، ظهور مذهبان. إذن فيه تنافس بين النظامين. عندنا أيضا بروز سياسة التكتلات الاقتصادية، يعني كتأسيس الاتحاد السوفيتي، عفوا تأسيس الاتحاد الأوروبي، رابطة دول آسيان، يعني الدول اللي كانت عاشت تطورات الحرب العالمية الأولى والثانية، لقت روحها أنها مضطرة إلى نسيان أحقاد الماضي لإعادة بناء اقتصادها. إذا كان هذا مفهوم جديد ما كناش نسمع به من قبل، يعني بعد الحرب العالمية الثانية تغيرت المفاهيم بين هؤلاء. زيد على ذلك عندنا المعايير الاجتماعية أو المؤشر الاجتماعي، يعني أمور اللي مهدت في تحكم العملاقان على العالم. من خلال ماذا؟ من خلال الخسائر البشرية اللي كانت في الحرب العالمية الأولى والثانية، الدمار اللي تعرضت له أوروبا خاصة والعالم عامة، والدمار من حيث العمران، من حيث البنية التحتية، يعني الطرقات
والمنشآت الاقتصادية يعني المصانع إلى آخره. زيد على ذلك عندنا المعايير التكنولوجية. المعايير التكنولوجية هذه نقدر نقول فيها أنها فعلا حدة حقيقية في الصراع الإيديولوجي. كيفاش حدة حقيقية في الصراع الإيديولوجي؟ من خلال تطوير في صناعة الأسلحة، يعني تطور من مدافع، من قنابل إلى قنابل نووية هيدروجينية وأسلحة صواريخية باليستية، خاصة منها صوت 1 و2 اللي عندها حديث شيق جدا في مسائل الانفراج الدولي. زيد عندنا غزو الفضاء. غزو الفضاء تنافس العملاقان على الصناعة الثالثة، نقدر نسموها بالصناعة الثالثة، يعني خروج عن الغلاف الجوي ومحاولة تحدي طرف لطرف. زيد على ذلك تطور في وسائل الإعلام، يعني بدل من أجهزة الاتصال فقط، يعني فيه الحبر السري، فيه الاتصالات برموز خاصة للمرور إلى آخره. هذا فيما يخص المعايير التي أدت إلى اندلاع الصراع الإيديولوجي بين المعسكرين. الآن سوف ننتقل إلى نقطة أخرى.